كريستينا رجعت. الف حمد لله على السلامه يا كريستينا، نورتي بيتك. وشكرا جدا لوزاره الداخليه لان هم رجعوا كريستينا في وقت قياسي. الحقيقه البنت يا دوب طلعت الجامعه يوم 21 ابريل، اتاخرت بس لغايه الساعه 3 الظهر، ولا روحت البيت ولا بترد على تليفونها. اهلها جريوا عملوا بلاغ بسرعه، الدنيا كلها اتحركت ما وقفتش، حتى الكهنه بتوع الكنيسه. وفي خلال وقت قليل جدا كانت وزاره الداخليه جايبه كريستينا محققه معاها. مالك يا بنتي، في ايه اللي مضايقك؟ طلع ان في مشاكل عائليه وان كريستينا زعلانه شويه من اهلها، فراحوا جايبين اهلها اخدوا عليهم تعهد ان هم من هنا ورايح هيعاملوا كريستينا بما يرضي الله. وتروح كريستينا اللي عندها 21 سنه مع اهلها. نعامل بناتنا بقى كويس ونحافظ عليهم وما نزعلهمش علشان ما يحصلش حاجه زي كده تاني، وبالغلط نقول ان بناتنا اتخطفوا ويطلع ان بناتنا طفشوا. بس انا بقى عندي سؤال لوزاره الداخليه او اي حد عاقل عايز يرد عليا بالقانون، يعني ايه الفرق بين كريستينا وسيلفانا؟ ده كريستينا 21 سنة، طلعت الجامعة اتأخرت شوية في ان هي ترد على التليفون او ان هي تروح البيت، الدنيا قامت ما قعدتش واتجابت واتخذ على اهلها تعهد. سيلفانا كانت قاصر اقل من 18 سنة، وكلنا كنا عارفين هي فين وعند مين، ولا اهلها اتحقق معاهم ولا مضوا على تعهد ان هي لما تروح معاهم البيت مثلا ان هم هيعاملوها بما يرضي الله زي ما اهل كريستينا هيعاملوها بما يرضي الله، ولا اهلها عارفين يشوفوها ولا عارفين مكانها الى يومنا هذا. ممكن حد يقول لنا ايه الفرق بين كريستينا وسيلفانا؟ وليه في موضوع كريستينا وزارة الداخلية طلعت وعملت منشور رسمي، اما في موضوع سيلفانا شهور وشهور تعدي ومحدش بيتكلم في الموضوع بشكل رسمي خالص؟ في حاجة ورا الموضوع ده مش مفهومة واحنا عايزين نفهم، لان وزارة الداخلية لو مثلا ما بتتكلمش في الحاجات دي او ما بتتدخلش فيها ما كانتش اتكلمت خالص في موضوع كريستينا. ومحدش يقول لي عشان في صفحتين على الفيسبوك وزارة الداخلية قالت ان هم بينشروا اخبار غلط علشان كده وزارة الداخلية طلعت اتكلمت. ده احنا في موضوع سيلفانا مفيش حد كان ساكت وكلنا نشرنا وكلنا اتكلمنا. وزارة الداخلية ما اتحركتش ليه؟ وزارة الداخلية ما طلعتش اي بيان رسمي ليه؟ طب خلاص اللي فات مات، احنا فيها النهارده. فين سيلفانا يا وزارة الداخلية؟